أول مرة جربتها كانت بتركيا وكلش حبيت طعمها. والفكرة هي جدا بسيطة، تاخذون البوتيتا أو البطاطا تدهنوها بالزيت وبعدين تخلوها بالسيلوفين وتخلوها بالفرن تقريبا من ساعة إلى ساعتين. أنا أخليهم ساعتين على مود تستوي زين. دمع العيون ترى يسري حنيني ترى ترى ترى. قهوة مالحة. يا ساحر الأغاني. بعدين بس تطلعوها من الفرن تفتحوها بالنص مثل ما دا اسوي هيجي، وتخلون ملح، فلفل اسود وزبد اكيد حتى هيجي تصير ناعسة، وتخلون بيها اللي انتو تريدوه. يعني انا اخلي ذرة بيها وجبن، اكو قسم يحطون زيتون، مخللات، لحم، دجاج، اي شيء. كلش طيبة وسهلة، جربوها وقولولي.